Azul Flower. On va attendre les vues. Azul Flower. عمي زهرة سوري. Azul Flower, la semaine où on s'excuse donc, le live il a été coupé. On a été un petit peu interpellé par la police. Ça s'est vite réglé. Ils étaient gentils à la colère. Donc, c'est pour vous dire que اللعبة فهم déjà قال سونترال عم يزاري الذين مازال دونك مرزوق تواتي واحد ثلاثة أنا أربعة. فوالا زيتي سيباري تراجعوا يماتنا. عم يزاري فيان تسورتير على كل حال لا سلاماس. سي فو بلي بارطاجي لو لايف باش نزيدو شوية. أثناء عم يزاري يبغى يكون ديني ولا. داش راكم دينا غاية يعطيكم الصحة بور لو سوتيان. ils nous ont arrêté اللي دينا قداواجي pour le rassemblement اللي نخدم كاين. on était à 4 نكنير وين فورغا سنترال. خدمنا لي بي في هذايا لي بي في على غا مليون دابروسي هذايا 2000 دينار 2000 دينار استرجاع الاموال المنهوبه هذايا يا يتما يمكن يا شاركون ديني غا يتما لو كومبا كونتينيو ماشي السيستم يا مسباطلي غير حبسن يمكن من نوع غادي تكمل بغانا غاويين على الحباس لكن بغاني لين مي لو كومبا كونتينيو يا يتما وياك هي تبروفيتينغ الكونفينمون السيستم يا مسباطلي تاوين خدم لي زاريستاسيون تاوين يتماتنا على الحباس اثن سايمتنا ستا ميليتون داغن توريت وين ديدنا بوراينا جيم داغن ثاني بليسيا اثن وين ترونسفيرين تاع السبيطار وين الصواليين وثان تيزقلي لينا قداواجيا نكني دا شاركون ديني غاية يثما نكني قلا غنتفقد في اطار القانون اقلا غنتفقد بور الكومبا غادي تكمل احبو سولاش نقر دولة مدنية ماشي عسكرية السيستم يا مسباطلي اثن الباطلي خدم الشعبيه خدمني بروسيال خدمني زاريستاسيون اكن بغانا الحبس الحركيه يمكن ندا حبوس ولاش لو كومبا كونتينيو اقلق بريد الحق اقلق نبغى ليبيري ثمورتايا قال عصابيه دلي جينيرو يا مسباطلي نكايا انا نمتوالام يطلي كان لا بوليس في فرنسا طيرني كلي كارت نسند لي ميدون تنسن على القاعه قماري كان كيف لا بوليس تداد الشعب نسان ماذا السيستم ينصبط لا بوليس نغداين الجزائر اثن تدون د العصابه اثن تبروتيجي العصابه يسون كونتر الشعب نسان خدمني زاريستاسيون تاوين العباد على الحباس خدمني بروسيان قال كونفين مويه العباد انا قيمني الشرب العباد خدمنا راه بلا عن لي كوميرس بلا عن كلش لا الشعبيه يشوف رناني ليسونس خدمنا راي انسان اثن خدمنا البطل خدمنا الدستوريه الغير الشرعي الرئيسيه تبون غير الشرعي اثن خدمنا جماعه نسلافه لا ندير الناس يمكن يتنحاو كاع ما عندنا يكون الشعبي تنحاو كاع سيت تنحاو كاع كومبا كونتينيو رانا مازالنا نخرجوا اسا ازكا مازال قبري مازال اون فافر مازال 19 هاد نفاق هاد نتفاق اويثا كل وقت يمكن ندلو على عدو بريد احبوس شحال مازال يرست كومبيان دينا داريتي دينا نعلم مرة باسكو لانو اذا كنيت في 12 متوات ام مرزوق ام يمثنا عليا ام خوليو ام قشيش اللي سوينا نوقاس مكيس قارو وقاس ويت فن وقاس مكيس قابوش بودكاست كيتني المهم يمكن اقرا قربعه لانو اذا كيطفل وني سيباريز داخل سونترال ونعلم راه شحال نكني مايموني هاكات خدمنا لي بي في عندنا غي بروسيين نو مليون سرحنا غادو نوزاريتي دينا كراسون بالموني نخدم دين دواجي اقلع واحد ويتماتنا داش راكم دينا غاي ثما لي كومبا كونتينيو يعطيكم الصحه بور اتر سوليدار ديدنا من غادي تكمل اي ثماتنا مازال تمساكت الحباس أتنطفن ندير باطل ما توالى مقلي ولاية كوين أم طابو أم برايم العالمية أم دارنا أم ياك ناكل قلان الحبس وإذا كنت النار اسم أم كيسقر
tout le monde يعني يقول لنا الحبس يتمثلنا غير كل أقلا on le soutient le combat n'a قبريد on va continuer notre combat ماشي لي زاريستاسيون سن راه نحبس نغرس خلاعا نكون راح سولاش نناد الكومبا كونتينيو الشعب يتفرض في الحقيس يتفرض في الشرعيه يتفرض يعني بور ليبيري تامورثايي والكومبا كونتينيو يعطيكم الصحه اكويث وين الا سوليدار ديالنا لو كومبا نا توجور كونتينيو يتما دون لو كادر باسيفيك نتفاعل باسيفيك نخدم راسومبلمون باسيفيك نعدانا شيعنا لي رونفور شيعنا لا بوليسيون سيفيل ايزون في دي زاريستاسيون وثا العباد ديالنا على كل حال دوايدا منو غنو هادي تكمل باسيفيك يمكن اقلا نتفاعل دون الكادر باسيفيك نكمل منو غنو وخص خلعنا راس لي زاريستاسيون هي نغس الحباس نسن نغ لي زانتيميداسيون نسن نغ سيبروسي نسن نكون توجور اقلا قبريد تحية الجزائر فيف الجيري فيف لي جون ليبر تحية الأحرار كن ملان مام وذاك نيك الخارج مام نوفرار إلا الخارج يعطيكم الصحة لا دياسبورا إلا فرنسا مام لي ميليتون غيلا دايق الجيري عند لا يون يتوحقر عند لا يون وين الحبس عند لا يون إلا قال بدت الواحد أفوسك فوسايا يتمثل وتسقوا الثارة أقلا توجور سور التيرا الكومبانو هادي تكمل وتنمير ثنوي. Merci pour l'écoute. Donc, je pose juste une question système. Toute l'Algérie compte sortir le 19, reprendre les marches de la révolution pacifique. Toute l'Algérie est pour le 19. Qu'est-ce que vous allez faire le 19? Vous allez mettre tout le peuple en prison? Vous ne pourrez pas. C'est vous qui irez en prison après. Et on va attendre le reste de nos compatriotes et on vous tiendra au courant, Inch'Allah.